بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مشاهدينا الكرام، مشاهدينا الكريمات، سعيد جدا بلقائكم في هذا اللقاء الجديد. لقاؤنا اليوم هو حول افتتاح الإمارات العربية المتحدة لقنصلية بمدينة العيون في الصحراء المغربية جنوب المملكة المغربية. هذه الخطوة الإماراتية بطبيعة الحال لقت ترحيبا كبيرا في الأوساط الرسمية المغربية، لكن نحن كشعب مغربي لدينا بعض التخوف، أو ليس تخوف، نقول توجس وعدة تساؤلات مشروعة حول هذه الخطوة الإماراتية يجب علينا طرحها، وهي تساؤلات مشروعة. نقول للإمارات أولا: إذا كانت خطوتك بافتتاح قنصلية في العيون بجنوب المغرب هي خطوة نابعة من اقتناع رسمي إماراتي واعترافا بحقيقة تاريخية راسخة، فبدورنا أيضا نقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا. لكن إذا كانت هذه الخطوة يراد من ورائها الحصول على مقابل ما أو مقايضة أو ابتزاز للمغرب، فهذا مرفوض، لأن الصحراء هي خط أحمر بالنسبة لنا كشعب مغربي، وممنوع منعا باتا أن تكون موضوع مقايضة أو موضوع صفقة ما. طيب، سيقول قائل: نحن نقول هذا الكلام حول الإمارات ومجموعة من الدول الإفريقية افتتحت قنصلياتها في جنوب المغرب، سواء في الداخلة، مدينة الداخلة في أقصى الجنوب المغربي، أو في مدينة العيون. أنا أقول صحيح، لكن افتتاح هذه الدول لهذه القنصليات جنوب المغرب جاء كنتيجة طبيعية وسياق طبيعي، خصوصا بعد عودة المغرب إلى العائلة الإفريقية منذ مدة، واعتراف المجموعة من الدول الإفريقية بحق المغرب في صحرائه، وهذا حق تاريخي بطبيعة الحال. لكن أنا بالنسبة للإمارات افتتاحها لهذه القنصلية في مدينة العيون لم يكن طبيعيا، يعني بالنسبة لي أنا شخصيا على الأقل لم يكن طبيعيا. لماذا؟ لأن المتتبع للعلاقات المغربية الإماراتية لاحظ، وكلنا لاحظنا بطبيعة الحال في المدة الأخيرة، في السنتين أو 3 سنوات الأخيرة، لم تكن العلاقات الإماراتية المغربية على ما يرام، وتعرضت لهزات كبيرة وأزمة كبيرة في بعض الأحيان، وفي بعض المرات كانت هذه الهزات نتيجة معاكسة الإمارات للوحدة الترابية، وذلك عن طريق إرسال بعض الرسائل المشفرة عن طريق وسائل إعلامها المعروفة بطبيعة الحال. لكن ما يجعلني أتخوف أو أتوجس من خطوة الإمارات أنا شخصيا، وأقول لكم صراحة، أن أي شيء يأتي من جهة الإمارات الآن، خصوصا الآن في هذه الفترة، فبالنسبة لي لا بد أن أشك فيه، لكون الإمارات العربية المتحدة مع الأسف تلعب حاليا دور المسوق والراعي الرسمي لما يطلق عليه عملية التطبيع مع إسرائيل. هي في حقيقة الأمر ليست تطبيعا، وإنما هرولة وانبطاحا عربيا أمام إسرائيل. وبالتالي فهذه الخطوة الإماراتية التي قامت بها الآن، أنا أخشى أن تكون هي فقط رسالة من طرف الولايات المتحدة الأمريكية وإسرائيل عن طريق الإمارات العربية المتحدة إلى المغرب، رسالة مفادها: إذا طبعت مع إسرائيل فالصحراء لك، وإذا لم تطبع فسيكون كلام آخر. أنا هكذا فهمت الرسالة، والله أعلم. طيب، ما جعلني أيضا أقول هذا الكلام هو تتبعنا مؤخرا لمجموعة من التصريحات، خصوصا في الأسبوع الماضي. هي تصريحات في على مدى طويلة، ولكن خصوصا في الأسبوع الماضي. لن أذكر كل التصريحات، لكن سأذكر فقط بعضا منها. أولا، ترامب الرئيس الأمريكي عندما سئل عن
التطبيع ما بين البحرين والإمارات، قال في نهاية تصريحه بأن هناك 5 إلى 10 دول عربية تطلب التطبيع مع إسرائيل. انظروا إلى كلمة تطلب. إذا ترامب يقول بأن ليست إسرائيل هي التي تطلب التطبيع الآن، ولكن بعض الدول العربية أو الدول العربية كلها يعني نقول أنها تطلب التطبيع. انظروا إلى الوضع الذي وصلنا إليه الآن. هناك أيضا تصريح ثاني لوزير الاستخبارات الإسرائيلية إيلي كوهن، الذي صرح نفس تصريح ترامب بأن هناك 5 دول عربية ستطبع قريبا، لكن هو سماها بالاسم وذكر السعودية، المغرب، قطر، النيجر وسلطنة عمان. يعني وزير الاستخبارات الإسرائيلية ذكر هذه الدول بالاسم. هناك أيضا محللة أو خبيرة في الشؤون العربية بصحيفة يدعوت أحرونوت الذائعة الصيت في إسرائيل. هذه الخبيرة أيضا ذكرت الدول نفسها التي ذكرها إيلي كوهين، وأضافت بعض التحليلات لكل دولة. بالنسبة للمغرب أشارت إلى موضوع الصحراء، وأن المغرب الآن منشغل مركز على علاقته الإفريقية وعلى صحرائه، وهنا رسالة بأن الصحراء ستكون جزءا من أي تطبيع سيكون بين المغرب وإسرائيل. أخيرا سأذكر لكم تصريحا لرئيس الطائفة اليهودية بفرنسا، ونشره عن طريق صفحته على الفيسبوك. يدعى سيمون حيم سكرة، وهو كما قلت رئيس فيدرالية اليهود المغاربة في فرنسا، حيث ذكر بأن هناك اجتماعا في نيويورك جرى بين مسؤولين أمريكيين ومسؤولين مغاربة وإسرائيليين من أجل التطبيع. وكتب في صفحته على الفيسبوك، ختم منشوره بالقول بأن السلام في الطريق. طيب الآن السؤال، هل نحن كشعب مغربي مثلا أو شعوب المنطقة ضد السلام؟ هل نحن توقون إلى النزاع؟ هل نحن متعطشون إلى الحروب؟ أنا أقول لكم لا، وأزيدكم أننا مستعدون للتطبيع مع إسرائيل، ومستعدون لإقامة علاقات مع إسرائيل وسلام دائم، لكن بشرط واحد فقط، لا ثاني له ولا ثالث له، شرط واحد فقط. ما هو هذا الشرط؟ الشرط هو أن يحصل إخواننا وأشقاؤنا وأحباؤنا الفلسطينيين على حقوقهم كاملة غير منقوصة، وإذ ذاك سنكون أول المطالبين بالتطبيع مع إسرائيل حتى تعيش المنطقة كلها في الأمان والازدهار. بدون الحقوق الفلسطينية لا يمكن تصور أي تطبيع، فكيف لنا أن نطبع مع إسرائيل وإخواننا وأشقاؤنا الفلسطينيين يرزحون تحت الاحتلال وحقوقهم مهضومة؟ وأتمنى بالمناسبة من المغرب الذي له موقف مشرف لحد الآن، أتمنى أن يستمر ويدوم مشرف، لأن المغرب ما مرة عبر بأنه لا تطبيع بدون حصول الفلسطينيين على حقوقهم الكاملة. ولا ننسى بطبيعة الحال أن الملك محمد السادس كان من أول أو أظن الوحيد الذي اتصل، خصوصا بعد مؤتمر ترامب الذي أعلن فيه عن صفقة القرن، الوحيد أنا أظن في المنطقة الذي اتصل بترامب وأبلغه صراحة وبوضوح بأن لن يكون هناك أي صفقة أو أي اتفاقات مع إسرائيل بدون الحقوق الفلسطينية. أنا أقول هذا الكلام وأنا يعني متخوف، وكلنا حزينون لما آلت إليه أوضاع الأمة حاليا. لماذا؟ لأن ولا دولة لحد الآن، كل الدول التي طبعت مع إسرائيل إلى يومنا هذا، ابتداء من مصر في السبعينات وانتهاء بالسودان مؤخرا، ولا دولة طبعت مع إسرائيل من أجل فلسطين مع الأسف. فكل دولة كان لها سبب ذاتي وسبب خاص بها لكي تطبع. وكما قلت في فيديو سابق، فمصر
طبعت من أجل استعادة سيناء. الأردن أيضا طبع من أجل استرجاع بعض أراضيه. الإمارات والبحرين طبعوا من أجل حمايتهم من إيران والحصول على الأسلحة. السودان أيضا طبع مؤخرا من أجل رفع اسمه من لائحة الإرهاب. وحتى الدول التي يراد لها أن تطبع مستقبلا فستطبع مرغمة، وكل دولة لها ملف. صدقوني أن أي دولة عربية لها ملف خاص، ولا يسعنا الوقت في هذا الفيديو لأذكرها لكم، لكن سوف يأتي ذكرها في فيديوهات مقبلة إن شاء الله، وعلى رأسها المملكة العربية السعودية، وبالتحديد ولي عهدها ابن سلمان، الذي يضغط عليه الآن ضغطا كبيرا وشديدا من طرف الولايات المتحدة وإسرائيل حتى يقوم بالتطبيع مع الدولة العبرية. إذن إلى هنا ننهي هذا الفيديو وهذه الحلقة. أتمنى أن تكون نالت إعجابكم. بطبيعة الحال أنتظر تفاعلكم وأنتظر تعليقاتكم يعني آراءكم حول هذا الموضوع أيضا حتى نغني النقاش. أستودعكم في أمان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.